من نهار جربت المسكوتشو محشي بدلت رايي، كنت نكرهه ونكره نطيبه، بصح المرة هذه جايبان pâtisserie. سجلوا الوصفة لانه راح نعطيكم السر باش ما يطيح لكمش في الفرن. نبدا نكسر ثلاث حبات بيض مع la vanille، رشه ملح وكاس غير ربع سكر. اول سر لازم نطلعوا البيض مليح حتى يبيض ويثقل، من بعد نزيد نص كاس حليب، نص كاس زيت، ووحده ياغورت بنكهه الشوكولا ولا la vanille. نحرك شوية ونزيد زوج مغارف كبار كاكاو مع كيس خميره الحلويات وكاس ونص فرينه مغربله، ونحرك هنايا غير ب la spatule من تحت للفوق حتى تتجانس. نفرغها في ال moule تاعي اللي دهنته بالزيت والفرينه، نخبطها نخرج منها الهواء وندخلها طيب على 180 درجه مده 40 دقيقة. وال four كنت سخنته نص ساعة من قبل، وال four ما تفتحوش في النص ساعة الاولى، وهكا نكونوا تحصلنا على انجح موسكوتشو. وبموس المنشار نحفروا بهذه الطريقة في الوسط باش نحشيه، وانا قررت نحشيه بال crunchy تاع غوستو، وخيرت ذوق الكراميل لانه نموت عليه. ومن جهة طلعت 100 غرام crème chantilly مع 100 غرام حليب، la vanille، ومغرف كبيرة كاكاو، وطلعتهم مليح. ونرجع للموسكوتشو نتاعي بعد ما كان برد، نعمرو ب la crème chantilly، ومن بعد نزيد كمية مليحة من ال crunchy، ونرجع نغلق عليه بالطراف تاع المسكوتشو اللي كنت نحيته. وهنايا نرجع نقلبه ونزينوه بخطوط تاع crunchy وخطوط تاع chocolat à tartiner، زدت شوية لوز محمص وشوية شوكولا. والمسكوتشو تاعنا اللي مكمل قرايته راهو واجد. صدقوني اذا كنتو كيفي ما تحبوش رايحين توليو مدمنين عليه. وهذا ما كان.